السلام عليكم اخواني. كما كتشوفوا في هذه اللقطة ديال النصيري فاش تبع داك اللاعب ديال، عفوا، كونغو الديمقراطيه ال vestiaire. السبب فاش تبعوا ال vestiaire لانه هزاتو النفس على البلاد وعلى المدرب ديالو وليد الركراكي، حيت ديك اللقطة الغير اخلاقية اللي دار داك اللاعب ديال الكونغو لوليد الركراكي، هادشي اللي خلات يوسف النصيري تاخدو شداتو الحرقة وشداتو، يعني تعصب على ديك اللقطة اللا رياضية ولا اخلاقيه، لانهم كما كتشوفوا بعض اللاعبين عندهم عقلية همجيه، اللاعبين الافارقه. هادشي علاش خلات وليد الركراكي، عفوا، خلات يوسف النصيري يقوم بديك، يعني ديك الحركه، يتبعوا ال vestiaire باش ربما كان غادي.